السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جيتكم اليوم ندير لكم شخشوخة الكسرة او محشوش. هنا درت كيلة تاع السميد، درت لها شوية ملح، درت لها شوية زيت شوية برك ماشي بزاف، كاينين اللي ما يديروا لهاش نهائيا. ومن بعد نبسوها شوية يا اخي، اي حاجة لازم نديروا لها شوية زيت، لازم تتبسس قبل ما نديروا عليها الماء. ومن بعد نديروها، قولوا نتوما، نعجنوها مليح بالماء. ونطيبوها كيما نطيبوا الكسرة عادي، بصح هذه في الطياب تجي شوية ماشي باهيه كيما الاخرى بالزيت والفارين، قلت الفارينه والخميره. شوفوا كيفاه تجي. من بعد نحكموها هكا، حكمتها انا بالمهرس هذا، بديت نهرس فيها باش من بعد تسهل لي كي نفتتها. شوفوا هكا، شوفوا بنتي هنا حتى هي تحب ديما تعاوني. كنا نتقابضوا على هذا شكون. معليش. شوفوا هنا كيفاه نفتوها. والمرقه تاعها نديرو فيها بطاطا، انا درت 3 حبات بطاطا نقصوهم بالعرض ماشي بالطول، نزيدو عليهم شوية عرق الصفر، شوية زيت، شوية ماء ماشي بزاف. من بعد نديروهم على الطابونه حتى نتنصف الطياب، ومن بعد نديرو عليها باقي المكونات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. المكونات هنا درت بصله، هو اصلا يحب البصل والطماطم، درت البصله كبيرة، زدت عليها طماطم واحد 2 ولا 3 حبات، شوية طماطم تاع ما درتش فيها حقه طماطم تاع ال boîte puisque كثرت طماطم تاع الحب، وزدت لها شوية راس الحانوت، شوية كزبر، وهذه الشحمه هذيك البيضة شحمه، شوية ثوم. normalement هذا مكان، هي اصلا تحب الشحمه، اسمها كي نديروا لها الشحمه، وحتى اذا ما درنا لهاش الدهان ولا زيت الزيتون تجي ما شاء الله روعه. حنا هكا نطيبوها وما نعرفها حكا شوية عكري حلو ولا حار. ومن بعد نخلطوهم هذوك مليح كي تنصف البطاطا نتاعنا الطياب. اذا ما كانش فيها الماء بزاف نلوحو ثم la sauce، اسمها la sauce هذيك باش تتقلى فيها. واذا كاين فيها الماء نقصوا الماء في كاسرونه ولا، المهم نقصوا الماء هذاك بصح ما نطيشوهش، ما نسيحوش الماء هذاك. ومن بعد نخليوها تتقلى بيا، كي تتقلى هذاك ما يكونش الماء نتاع طماطم ولا تاع البصله، نزيدوا عليها شوية ماء لاش تا بارد عادي، اذا بغيتوه سخون اذا بغيتوه بارد. بعد شوية فلفل ونخليوها تطيب وتجي ما شاء الله واحد الشخشوخه ربي يبارك، يعني غير جربوها. اذا عندكم الشحمه، اذا ما عندكمش روحوا نعطي لكم، هاي كاينه عندي. شوفوا هنا كي نجيو نسقيو، درت في هذا نتاع الفخار، والله الا شعلت عليه الطابونه، بصح نقصتها طول puisque حنا هكا نحبوه سخون. كاينين اللي يسقيو هكاك direct، يديروا شوية فتات وشوية مرقه بطاطا الفوق، هذا مكان. وهنا زينتها بالبيض ودرت لها البطاطا ويجا ما شاء الله. ان شاء الله تجربوه. شوية تعاليق البنات تعيشوا. حنايا البنات نسميوها ماكلة 24 ساعة، اذا بغيتوا تضحكوا، يعني راه تحكم في الكرش 24 ساعة.